كما ترون كلما كلما لمست الهاتف أو قمت بإزالة الشحن يصدر صوت مثل هذا مثلا. سوف ترون تجربة. هذه المرة لن أضع اللمس، سأضع الشحن. إذا أزلت الشحن سيصدر ضجاج مثل ما سمعت. كما ترون الشحن ما يزال متصل. الآن سأقطعه. مرة أخرى لكي يكون يقين والتأكد بأن التطبيق يعمل 100%. الشحن متصل، والآن سأزيله. إذا أردت تغيير رمز الدخول فأنت حر، بإمكانك تفعل أي شيء مثل هذا أو هذا، أي شيء من هذا القبيل. أتمنى أن يكون الفيديو أعجبكم. إذا أعجبكم الفيديو لا تبخلوا عني بالاشتراك بالقناة وإعجاب ليصلكم كل جديد إن شاء الله.